وهذا اللي تم بحضور الرئيس تاع الفيفا والرئيس ديال الكاف، السي جياني انفانتينو ولا السي موتسيبي. شيء مؤسف جدا اليوم في الرياضة هو أن يحرم فريق وطني مغربي استعد لمدة 6 أشهر بصورة مسترسلة وبصورة جدية باش يشارك في الشان ويمشي يدافع على الحظوظ نتاعو ويدافع على اللقب نتاعو. مؤسف جدا أن يبقى اليوم في المطار لمدة ساعات ينتظر ترخيص باش يمشي يشارك في بطولة إفريقيا. واليوم تعيشون وتنظرون وتشوفوا هذا الواقع الذي يعني يبين بوضوح الرغبة الرياضية نتاع المنتخب الوطني والمغرب باش يعني نشاركوا ونلعبوا تظاهرة رياضية بحتة. وكتشوفوا الانتظار كما قلت نتاع هذا.